هذا. راهم جاوك المرة اللي فاتت صحابي على la salle تاع break dance. هو انت قلت لهم ديروا جمعية كلش. كيفاش؟ الجمعية قلت لهم باش نعطيكم القاعة هنا. إيه؟ وانت قلت لهم راكم نرمم لكم الصاله، راك على بالك قلت لنا نرمم لكم الصاله قبل وما كاين والو. هاشي والله الصاله دوكا قاعدين من برا بلا des salles. انا la salle راها كما نقول درناها مدرسه تعليما من عند الوزارة. اش راح ندير لوليدي؟ ما عندي ما ندير. شوف، اما شوف مكان واحد اخر. التعليم عند الوزارة. تعطينا ورقة باللي تثبت لنا باللي التعليم عند الوزارة. وانت شكون انت اللي معك؟ حنا اللي كنا نقرينا ليش؟ تلاميذ حنا ما اسمك ما لكم السيد. ما دينا كارطات، des cartes ببطاقة منخرط قبل المدة اللي قبل 2006 رانا entraîné. جددتها؟ Entraîné 2006، 2007، وياها على بالو ماما، على بالك الشيخ. جدينا حتى عندنا. 2011 تا قلت لنا ترميم، قلت جاك واحد قال لك ترميم وكلش. حنا déjà رانا كنا مقسمين على dossier. اسمع وليدي، صبر. عليه الصلاة والسلام. الصلاة حطيناها لامور معينة بتوجيه من الوزارة. ان شاء الله كيف ما نحاول نلقاو لكم الحل. هذه اللي نقولها لك، فهمتني؟ صح يا شيخ، صح، اسمح لي، كلامك كبير، كلامك كبير، كلامك كل كبير يا شيخ، كلامك كل كبير. break dance انا مش تاعي. تبع الثقافة. تبع الثقافة. خالد. عباك بلي خالد التومي دعم في ال break dance. خالد التومي. تاع خالد التومي دعم في الرقص العصري هذا ال hip hop، دعم فيه 100% قاعدين. عباك كنت تسمع باللي احنا رانا بلا des salles ولا خرجنا من دار الثقافة، دير حاجة كبيرة خالد التومي، على بالي هذه. و déjà انت قلت لنا ترميم يا شيخ، ترميم ما رممت صاله واحدة وزعقتنا من صاله زوج. ثالث حاجة قلت لنا ما عندي ما ندير نكريكم صاله، نجيهم صحابي قلت لكم نكريكم صاله، قاعة نكريكم، الارض نكريها لكم يا شيخ. صلي على محمد. عليه الصلاة والسلام. كان هناك اللي عندي هكا كان قدام الشيخ service. خدمة. قال لي عندي خدمة تاع 15. عندنا خدمة رانا خلاص. نكري لك، قلت له نكري لك انا لعبت جمعية، قلت له نكري لك. جمعية تكري لها؟ oui نكري له، oui وهنا ها برك جالس. عندك وثيقة تثبت باللي جمعية تكري لها يا شيخ؟ إيه عندي، إيه. اعطيني يا شيخ، اعطيني حاجة، ورقة تدل باللي انك خلاص صاله قلت لي رممتها واني خرجتك منها وزارة، اعطيني ورقة باللي الوزارة هي اللي الصاله فيها. شكون؟ انت شكون؟ انا شخص انسان من الشارع. مالا كي يعود عندك cachet تهضر معايا. عندي cachet. على بركة. عندي جمعية شبانيه. اكتب لي. واش نكتب لك؟ نجاوبك. نعطيك الورقة ال cachet اللي دوكا. اكتب لي نجاوبك مني درك. لا لا، نعطيك ورقة، نعطيك وثيقة تثبت باللي شغل ندلك هنا قاعة. كذا. ندلك قاعة هنا، صاله قاعة هنا، كاين قاعة الرقص مكتوبة في بلاكه كبيرة، قاعة رقص. ما عنديش انا. صار. ما كاينش قاعة رقص محاوها. وين محاها قاعة الرقص؟ كاينش قاعة كذا. دوكا الشيخ ما عنديش دوكا كاينه حتى كلمة، كاين معاه كلام كل كبير. دوكا انك راك دوكا لحنا للشارع، رميتنا للشارع. لا لا، ما نوريت. رميت، ما عندناش des salles de sport هنايا. قلت لك انا، قلت لك. حنا رانا شوف الرقص رقص يا شيخ. اعطيني وثيقة نبان. مش وثيقة، اصبر، شوف الشيخ دوكا حنايا ما عطيني عنديش. حاجة. حاليا. مش ما عندكش يا شيخ، تا خرجتني. خليني نهضر معاك. خرجتني من الصاله. خليني نهضر معاك. تفضل يا سيدي. حاليا ما عنديش حتى حل نديروه، قلت لك خلوني نصبروا كاش ما نلقاو لكم حل، كاش ما ما تاخذوا كجهه. لا لا سيدي هذا. تبنوا ولا شيء. لا لا. أصبر، أصبر. كاش ما نلقاو لكم جهة معينة نعطوكم تعودوا تدربوا فيها، هذا ما شوف شحال ظلت، شحال قلتنا ترميم، قلتنا شهرين، من بعد 6 شهور، من بعد عام، رانا في عامين يا شيخ، رانا في عام. لحنا شغل، لحنا لبرا، لحنا شغل للشارع، كنا مسطورين. إيه لحنا الشيخ، لحنا حنا كنا نديرو des sports، حنا تربينا sport، انت جيت خرجتنا بطلتنا من sport. واحد راه شاد كوانه، واحد يتكيف، واحد شيخ راه مش هكذاك، راه معاملة مش هكذاك. معليش. انت معاملة وليدك ما تشد له كيما يقعد في الشارع. فرج معليش. يفرج ربي وقتها يا شيخ. يفرج ربي. ربي مفرجها، انت سكرتها لنا بلاوات يا شيخ، بلاوات قلبتها بلاوات، ما كاين والو يا شيخ. انت زعقتنا لحنا للزقاق، نهضروا بلغه تاعنا يا شيخ، لحنا للزقاق. شنو هي الحاجة الاثبات؟ وكان اعطيتني اثبات، انا كان جيت هنايا، انا ما كنتش خدام، انا كنت هنا والله ما نخرج من الصاله، تعطيني اثبات باللي والله ما نخرج من الصاله، تعطيني اثبات باللي راني راح نرمم لك الصاله في مده وقت معين. انت زعقتني يا شيخ، زعقتني، جاني تاع طياطر زعقني، قال لي تاع لا انا مانيش قاعد هنا، كنت قاعد هنا والله ما نخرج من الصاله قسما بالله، لاخاطرش عندي الحق في دار الثقافة والرقص عصري هذا راني مش دير فيه حاجة حرام، فهمت يا شيخ؟ انا ندير في رياضة الحمد لله يا ربي، ندير في sport، ندير footing، نجري، ندير. انت خرجتني بطلت قاعدين. ربي يعاونك. حمالي بصح اعطيني حاجة، شوف لي حاجة انك حاجة لا، تكون هنا شيخ. لا، انا راك انا كيف مش ما مسؤول ثبت راك عليك. بوي. شوف، مانيش مسؤول عليك، عود تهضر هاد الهضرة. مانيش مسؤول عليه. ماكش مسؤول عليا. مانيش مسؤول عليه. عندي حق، عندي جمعيه. شيخ كاينه حاجه، زعقتني من الصاله. اش في على هذه الهضرة زين، راك زعقتني من الصاله، زعقتني لحتني للشارع. زعق. زعقتني، راك تقول فيها normal. إيه. اي ربي يحفظك. باني كريم. السلام عليكم. وحق الكريه فوق قلت نكريكم 18% للنهار، راك تقول فيها ولا حيله حشمه. ربي يحفظك شيخ. شاهد. بارك الله فيك. السلام عليكم. ربي يسترك يا شيخ. خلاص طيب. السلام عليكم.